انا في صغري قريت الدكتوراه في الجامعة مع صاحبتي خرفيه. اه يا الله يبارك على ما، وانت بي؟ ايه يا وليدي، الشباب تاعي عقبته في الحرب تاع الارجنتين، مات بالقاسم بين يديا، مات بالقاسم بين يديا. بسم الله الرحمن الرحيم، وش من حرب تاع الارجنتين هذا؟ وين بالقاسم؟ في صغري كنت مهبول انا وصحاباتي، كنا نسرقوا بيض عرب من الكوارع تاع الناس ونطارشوا به بعضنا. الله غير وحدك اما. وقبل ما نروحوا من الارجنتين منعت واحد الطفل صغير من الموت، ودوكا وكبر ولا joueur معروف الله يبارك. هاي التصويره تاعو. هذا ليونيل ميسي يبي. ما كنتش على بالي باسمه، كنت نعيط له لولو. وكنت مربي انا عجوز زوج قطوط باهيين يسخفوا. صح ما الله يبارك. كي خلصنا الحرب حليت شركة وسميتها تفاحة، ومع الوقت دخلت معايا صاحبي الطاهر شريك، سرقها لي وسماها ابل الرخيص اللي ما يحشمش. زدت حليت شركة ابل ثانية.